توافر الاراده السياسيه والاداره الناجحه هو ده يمكن السبب اللي وصل الاعلام الحكومي الى الوضع اللي احنا فيه. الازمه في قصه يمكن الاعلام الحكومي، بمناسبه الاعلام الحكومي الاقل انتهاكا للخصوصيه والاكثر التزاما بالضوابط الاخلاقيه، يمكن ده بحكم كلنا عارفين بحكم يمكن القيود اللي موجوده فيه، او على الاقل الضوابط الاكثر من اللي مش موجوده في الاعلام الخاص. النقطه الثانيه اللي كنت حابب الاستاذ ياسر يمكن كان يفيدنا وكنت منتظر يكلمنا فيها، قصه احنا دلوقتي من 30/6/2013 صدر من ضمن بنود خارطه المستقبل قصه اصدار ميثاق الشرف الاعلامي. وحتى هذه اللحظه الميثاق لم يصدر حتى هذه اللحظه. انا من ممكن كنت افهم مبرر الدوله في ان هي محتاجه بعض الاصوات اللي هي ترد بيها على الاعلام الممول من الخارج ومن ذوات الاربع وما تعرضت ليه مصر في الفتره دي، وانا كنت متفهم ده، لكن الازمه في قصه ان احنا حتى هذه اللحظه لم يصدر ميثاق الشرف الاعلامي. تم تشكيل لجنتين بخصوص التشريعات، بل انا كنت منتظر ان حضرتك تكلمنا فيها، كنت ابقى سعيد لان دلوقتي تم تشكيل لجنه ال50 لاصدار التشريعات الاعلاميه، ودي كانت بتضم نخبه من الاكاديميين والممارسين في نقابه الصحفيين، ويمكن اللجنه ايضا بتاعت رئيس الوزراء اللي تم تشكيلها وعملت برضك تشريعات ليها. التشريعات دي للاسف لم وصلت لمجلس الوزراء لم تصدر. المهندس ابراهيم محلب ولم يصدرها حتى طبعا رئيس الوزراء مشي. تم او المعلومات اللي موجوده ان خلوا المشروعين دول واداهم موجودين دلوقتي في وزاره التخطيط لحين عرضهم على البرلمان. لبعض الاضواء والخيالات اللي قيل انها تمثل ظهور للسيده العذراء بعد هزيمه 67. فيديوهات حسام والفتوح اللي اشار اليها الاستاذ ايمن برضه. أداة للضغط السياسي على أطراف اجتماعية وسياسية، زي ظهور صور فاضحة لأحد القساوسة للضغط على البابا اللي كان بيطمح لدور سياسي، رؤية أنه يعني تم التجاوز فيه بعد عودة الرئيس مبارك مباشرة من الولايات المتحدة ومظاهرات الأخباط. ودي الصور اللي ملت جريدة النبأ الفضيحة المشهورة. فهنا بنلمح يعني عدم تقدير للمسؤولية السياسية في التعامل مع خصوم السياسيين بما قد يحقق أضرار أكبر من الهدف السياسي المحدود. برضو في تاريخ الفضائحية في هذا المجال ما ننساش حدث رئيسي كبير، هو ان انا كنت اشتغلت على الموضوع بتاع تحقيقات مذبحة أبو قرقاص في الصعيد. فوجدنا انه صارت شائعات عن وجود شقة في هذه القرية يملكها ويديرها مسيحيون يقومون باجتذاب نساء مسلمات لممارسة الجنس معهم وتصويرهم بالفيديو لفضح المسلمين وإهانتهم إلى آخره. الموضوع الجنس وموضوع الدين وموضوع السياسة هي موضوعات، والفضائح الشخصية هي موضوعات لإثارة الخيال الشعبي بينشط خاصة في المجتمعات المغلقة، في الصعيد أكثر من البحري، في الريف أكثر من المدن. دي مسائل معروفة في علم الاجتماع السياسي، لكن زي ما الأستاذ ياسر أشار إنه أصبح هناك مجتمعات افتراضية دلوقتي على وسائل التواصل الاجتماعي بتخلي سرعة انتقال الأفكار والإيحاءات والصور والفيديوهات تؤدي لإثارة الخيالات على المستوى القومي وليس فقط في مجتمع مغلق زي أبو قرقاص. الندوة الحقيقة دور الدولة، وده أثاره الدكتور أيمن سيد طبعا بوضوح تام يعني. وهفكرك احنا بقى عندنا تراث على فكرة في مسألة دور الدولة في هذا المجال. لو سيادتك تذكر قبل كده دور صفوت الشريف اللي بيتكلموا عليه، فواضح ان احنا عندنا خبرات لا عندنا في البيروقراطيه الحكوميه خبرات في هذا المجال فعلا، وقيم مختلفه حتى عن قيم المجتمع نفسه. يعني ده عمل لا يقر بني ادم، انما في النهايه لا ده ليه تاريخ عندنا.